السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ملاكسوس. كنرحب بكم جميعا وكنقول لكم عواشركم مبروكه. العيد على الابواب، ما بقى له والو، كاين شي حواله، كاين شي توجاد. ايوا نتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. هذا النهار بغيت نصايب واحد جوج دجاجات، وقلت علاش لا نشارك معكم الطريقه كيفاش غادي ندير لهم على بركه الله. عندي هنايا واحد جوج دجاجات كما كتشوفوا. عندي جوج دجاجات حجم ديال 2 كيلو ونص هنايا، وكذلك عندي جوج حبات ديال الشعريه هذه فيها جوج، يعني كل دجاجه كتهز وحده. وكذلك عندي هنايا القزبر والمعدنوس والثومه دقيتهم. عندي لا موطارد، غنحتاج واحد 2 معالق د لا موطارد، كل دجاجه غنديروا فيها معلقه. هنايا الثومه، راه عندي 2 دروس كبار ديال الثومه على حسب باش كل دجاجه بدرس كبير ديال الثومه. الا كان دروس صغار ديروا جوج في كل وحده. وكما كتشوفوا عندي 2 معالق كبار ديال القزبر ومعدنوس ومدقوقين. وهنايا عندي زيت الزيتون، عندي زيتون مقطع، واحد شويه ديال الحامض بالصيار، وكذلك هنايا العطريه. المهم عندي الملحه، عندي سكنجبير، عندي واحد راس المعلقه ديال السودانيه اولا الهريسه اللي كانت عندكم، عندي الخرقوم، معلقه د الخرقوم، معلقه د البزار، عندي نص معلقه صغيره د الكمون، وعندي راس المعلقه ديال قعقله وبسيبيسه. وهنايا عندي شويه ديال الزعفران ملون، وكذلك عندي الحامض، عندي في المشميد 1 كيتو باش يعطينا نسمه د الحامض حتى هو. هادو هما المكونات اللي عندي. الا كانت عندكم الكبده ديروها، انا ما عنديش الكبده، يعني غادي نتكفى بهادشي اللي عندي. على بركه الله غادي ندوز باش نشرمل الدجاج ديالي. غادي نحاول نخدم نيت في هذا، غنخدم في هذا البلاطو حيت ما عنديش بانيو كبير. بسم الله. عندكم شي حراره في المدن ديالكم؟ حنا راه الموت والله العظيم، هاد الفاس سخون بزاف، الحراره صراحه والله الا نتنبأ بالصمت. على بركه الله. المهم انا راني خليت واحد شويه اللي غادي نخليه مع الشعريه. دابا درت منه واحد معلقه ونص هنايا، وكذلك غادي نضيف لا موطارد، درت 2 معالق ديال لا موطارد، 2 معالق صغار. كذلك غادي نحتاج العطريه. القياس اللي غادي ندير في التشرموله باش نشرمل الدجاج ديالي، غادي ندير هذا الحامض مصير كامل. كذلك غادي نوضع الملحه باش تملح ليا الدجاج ديالي مزيان، كيعجبني الدجاج يجي مملح. كذلك غنحتاجو الزعفران ملون، الكمون غادي ندير النص ديالو والنص غنديرو في العماره. كذلك البزار غادي ندير النص ونخلي النص، خرقوم والسودانيه كذلك، سكنجبير غادي نوضع اكثر من النص، وغادي نوضع هاد راس المعلقه ديال قعقله وبسيبيسه. درت غير راس المعلقه، راكم عارفين الحال سخون، هي كتعجبني فيه ديك التنسيمه ديالو. غادي نخلط بيدي هكا. غنحاول ما نضيفش الزيت دابا، الزيت كنخليها انا حتى كنبغي حتى كنديرو في اللاطه اللي غيطيب فيها، عاد كنخوي عليه زيت البلديه وشويه الزبده باش تدخل فيه التشرموله. هانتوما راه كيجي زوين. دابا غادي نشرمل الدجاج ديالي. بسم الله. نشرملها من الداخل، نشرملوه مزيان. شحال ما شرملتوه من قبل يكون حسن. انا راني غنصيفطو للفران د العواد الزنقه، مع جيت لعند دار لوسي هنايا كاين الفران، حنا تما فين ساكنين ما عندناش الفران، كيعجبني يطيب في الفران الزنقه كيجي لذيذ. هانتوما غادي نحاول نزك الصدر باش تخلي فيه التشرموله.
وغادي ندوز للدجاجه الثانيه باش نشرملها. نفس الشيء نشرملها مزيان. كاين اللي ما كيديرش الكمون، انا كيعجبني الكمون في التشلموله ديال الدجاج اللي كيكون معمر بالشعريه، كيعجبني فيه الكمون. هانتوما كما كتشوفوا. سمحوا لي كنطول عليكم شحال هذه ما لحقت الفيديوهات، حيت كما عرفتوا كما قلت لكم في الفيديو السابق ولد لوسي تعرض لواحد الحادثه، وراكم عارفين يعني ما كنساليش ومع الناس وهذا كيبقى ليش كاع الوقت. واصلا غير في دار لوسي راه هذه دابا راني 10 ايام وانا في دار لوسي، مازال ما مشيتش لداري. وهذا النهار قلت علاش لا، عندي شويه د الوقت، قلت علاش لا ما نشاركش معكم الغدا ديالنا. دابا غندوز نوجد معكم العماره اللي غادي ندير ديال الخبز الشعريه. كذلك غادي نخوي داك الربيع اللي بقى ليا والثومه والعطريه اللي بقات ليا، غادي نزيد عليها غير الملحه. من بعد ما وضعت العطريه اللي بقات ليا غادي نوضع الملحه. كنصورها بنتي، سيري عند ما المهم كنبيع عليها. غادي نوضع الزيتون. كما قلت لكم الا كانت عندكم الكبده ضيفوها، انا ما عنديش الكبده، غادي نكتفي فقط باللي واجد. الكبده ما بقات ليش، ما كاينش اللي مشيت تسخر صراحه. وغادي نوضع كذلك واحد شويه ديال الحامض، كيعجبني فيه الحامض مصير. غادي نقطعو بحال هكا بهذه الطريقه هذه عشوائيه. غادي نخلط كلشي. كيعجبني نخدم بيدي، كاين ما احسن من اليد. نخلط العناصر. بغيتو تزيدوا السودانيه ولا الهريسه زيدوها. انا مع الدراري الصغار، كاين الدراري الصغار ولاد لوسي ما كياكلوش الحار، يعني درتو غير في الدجاج وما نديروش لهم في الشعريه حيت ما يبغيوش ياكلوها. اكتفيت بداك شويه اللي درت للدجاج. ودابا غادي نعمر الدجاج ديالي. كما قلت لكم الزيت ما كنديرهاش نهائيا، حتى كندير الدجاج في اللاطه اللي غنصيفطو فيها الفران ولا ندخلو للفران، عاد باش كنخوي شويه زيت البلديه وشويه ديال الزبده كنلوحها طريفات. ممكن تزيدوا شويه ديال التحميره الا بغيتو، تضيفوا شويه ديال التحميره، انا ما غنديرهاش ولكن ممكن ديروها. من بعد ما خلطت العناصر دابا غنعمر الدجاج. دابا غنعمر الدجاج بسم الله. كما قلت لكم الا كيعجبكم الحار ضيفوا الحار، انا صراحه كيعجبني الحار ولكن على حسب الدراري ما غنديروش. غادي نكتفي بهذا القياس اللي درت مع الدجاج باش شرملته. هنا راني وجدت اللاطه ديالي. من بعد ما عمرت الدجاج وجدت اللاطه درت لها الالومنيوم. غادي نلوح شي طريفه ديال الزبده بحال هكا بهذه الطريقه هذه. غير شكل قليدان نزيد واحد شويه. ودابا غادي نوضع الدجاج ديالي. يعني ملي كتصيفطيه للفران الزنقه ماشي بالضروره ديري السدر من التحت كيطيب. غادي نوضعو هكا باش تبقى ليا الجلده ديال السدر مقاده بحال هكا. وغادي نخوي عليه واحد شويه ديال زيت البلديه من الفوق. هانتوما
غادي نغطيه بالالومنيوم ونصيفطو للفران. ان شاء الله نتلاقاو من بعد ما يطيب، منين نجيبو من الفران نوريكم الشكل النهائي ديالو. نسيت ما قلت لكمش، يعني راه ماشي بالضروره انكم تصيفطوا الفران للزنقه، راه اللي عندها الفران في الدار. انا غير درنوسي عندهم الفران ثقيل بزاف و غيتعطل ليه بزاف، ما غيوجدش في الوقت، لهذا غنصيفطوا الفران للزنقه. اما كون كان عندي في الدار كنا راه طيبته غير في الفران. دابا غنضطر نصيفطو الفران للزنقه، وكما قلت لكم كيجي بنين. انا ما كرهتش كون كان الفران حدايا نبقى نصيفط له بحال هكا الدجاج والحوت كيجي فيه زوين، ولكن ما عندناش. هنايا بعدا لقيت الفرصه نيت باش نصيفطو للزنقه. ودابا ان شاء الله حتى يطيب ونرجع معكم كما قلت لكم باش تشوفوا الشكل النهائي ديالو كيفاش غادي يجي. هذا هو الشكل النهائي ديال الدجاج كما كتشوفوا، كيجي على هذا الشكل هذا. يعني راه طايب على حقه وطريقه، راكم عارفين الطياب ديال الفران الزنقه كيجي زوين بزاف. وبصحه وراحه، والى هنا كنقول لكم الى فيديو قادم بحول الله.